السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تحية للمشاهدين المشاهدات، كنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه. كنشكركم بزاف والكومونتيرات ديالكم زوينه، كنشكركم. اليوم ان شاء الله غادي تمشيو معايا، غادي نمشي عند واحد صديقتي كدير الحلوى، غادي نمشي نصور الحلوى اليوم عندها. راه بقاو معايا ان شاء الله، غادي تمشيو وغادي تشوفوا الحلوى، الطريقة ديال الحلوى ديال غريبة معلكه، كتجي زوينة وانتم غتشوفوا ان شاء الله وغتجربوها وغتردوا عليا. غزاله كتجي الحلوى، وهي اصلا كدير الحلوى زوينه، كتدفعها للمحلات للناس اللي كيدير شي commande تديروا ليه وداكشي. المهم نتوما غتشوفوا، غادي نمشيو ان شاء الله وغادي نتبعوا معايا الطريقة. يلا بقاو معايا ان شاء الله، حنا غندوزو للطريقة دابا. غنديرو 7 ديال البيضات، درنا 3، غادي نديرو 7 ديال البيضات. غادي نخلطو 7 ديال البيضات مع زلافه ديال السكر وزلافه ديال الزيت. غادي نخلطوه مزيان هاد البيض. جربوها راه زوينة، كتجي غزاله ومعلكه نيت، راها سميتها المعلكه، غريبة المعلكه، كتجي غزاله ما شاء الله، كتجي مفقعه. غير جربوها وردوا عليا ان شاء الله في الكومونتيرات ديالكم الزوينة. دابا غادي نخلطوا هاد 7 د البيضات مع زلافه ديال السنيده وزلافه ديال الزيت، غادي نخلطوها مزيان. هي كتخلط بيديها، هي مولفه كتخلط، ما كتخلطش بهذا، كتخلط بيديها. كتخلطها مزيان حتى يتلاقى البيض يتخلط مزيان البيض والسكر والزيت. عاد غتضيف ان شاء الله، دابا غتضيف واحد معلقه ونص ديال ال confiture. راه ال confiture كيعطيها واحد الطعم، اللي كيدير الحلويات راه عارف غريبة فيها ال confiture كتجي زوينة. معلقه ونص ديال ال confiture. نخلطوه حتى هو مع هاد الخليط مزيان. ودابا غادي نضيفو 1 كيلو ديال الكاوكاو، يلا مسخنينو بالقشور ديالو وطاحنينو. غادي نضيفو كيلو كامل. هاد الحلوة راها كدير 3 كيلو، كتخرج 3 كيلو ديال الحلوة معبوره، يعني 3 كيلو كتجي. دابا نضيفو هاد 2 خمارات ونزيدو 2 3 خمارات اخرين، يعني المجموع 5 ديال الخميرات ديال الحلوة. 5 ما شفتو. وغادي نضيفو ديك بينكر الصودا، baking powder الصودا صوديوم، كنديرو واحد شوية، واحد المعيلقه، هي اللي كتعطي الحلوة، يعني تفقع الحلوة تجي مفقعه. هي هادي نديرو واحد المعيلقه منها. اللي ما بغاش يدير يعني على حسب الرغبة ديالو، ما بغيتيش ديريها ما ديريهاش. المهم هي كتعطي ديك الحلوة كتجي مفقعه بزاف. ودابا غتخلط هادشي، غتخلطو، غدير واحد المعلقة د الخميره، الخميره ديال الخبيز ديال الحلوة ديال الخبز، وغتخلط هادشي. غادي دير كاكاو، غتضيف كاكاو، يعني ثمن باكية صغيرة ديال الكاكاو باش يجي اللون بني كتير. تبقى تخلط حتى يتلابس، تلاقى ديك اللون، يطلق داك اللون مزيان البني مع كاوكاو والبيض وداك وهذا الخليط، حتى الخليط يولي بني. غادي تزيد هذاك الشيء كامل اللي عندها، ثمن باكية وصافي، باكية صغيرة ديال الكاكاو مر، ما فيه لا سكر لا والو. دابا غادي تخلط مزيان. دابا غتبقى تضيف الكوك باش تعجن الحلوة. هي راه هزت نص كيلو ديال الكوك هنا، نصف كيلو كوك. نص كيلو غيجمع هاد الخليط. المهم راها الحلوة هادي كتخرج 3 كيلو ديال الحلوة معبوره، راه غزاله، غيجربوها ولا تنساوناش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة. ولا غلطت في شي حاجة قولوها ليا، رانا مبتدئة، كنبغي التعاليق ديالكم، مرحبا بها كيف ما كانت التعاليق انا قابلها. المهم ديروا تعليق، المهم نحس راه نتوما متابعيني وكتحسوا بيا. دابا غادي تخلط هاد العجينة ديال الحلوة حتى تشد راسها شوية. غادي تزيد واحد شوية ديال الكوك، باقا شوية مرخوفه، هي راه كتجي معلكه، كتجي غزاله، غير جربوها وديروا نفس المقادير وراها غادي تخرج لكم الحلوة غزاله. الا عندكم شي مناسبة ديال عرس ولا ديال اسبوع ولا ديال شي حاجة، المهم هاد الخليط راه كيحط 3 كيلو، 3 كيلو ديال الحلوة. دابا هي صافي راه تقادت سميتها. دابا راه غادي تبدا نديرو ماء زهر، طليديها بالماء زهر وتكركب الحلوة وتحطها في سكر spécial، سكر glacé spécial. ديري يديها في ماء زهر وتكركب الحلوة وتحط في السكر glacé وتنفذها مزيان، تلفدها مزيان في السكر glacé، عاد تحطها في اللاطه ديال الفران. اللاطه ديال الفران كنرشوها بشوية ديال الدقيق. وغادي تستمر على هاد الطريقة حتى تسالي الحلوة ديالها كاملة، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. هي كتلفها كاملة، ديرها في الطبسيل ديال السكر. راه غير ديروا جربوا هاد المقادير، راه كتجي غزاله هاد غريبة المعلكه. دابا غتبدا ديرها في سكر glacé spécial، بالضبط يكون spécial. راه سكر glacé، كاين سكر glacé وكاينه spécial. دابا غتحطها في اللاطه ديال الفران، تتعمر اللاطه كاملة وتدخلها للفران على عافية ما مجهده ما مهيله، يعني وسط من الفوق. غتحط الحلوة من الفوق باش تطيب تتفقع، عاد تهود لتحت، عاد نهبطوها لتحت. هذه هي الطريقة ديال الحلوة، لازم طيب، لازم الفوق هي الاول باش كتفقع وعاد تهبطيها لتحت. وبقاو معايا دابا ان شاء الله حتى تعمر اللاطه كاملة وتدخلها الفران. راهم جاو جوج لاطات في هاد الحلوة، جوج لاطات جاو عامرين، راه غزاله كتجي ما شاء الله. وان شاء الله نكونوا كنفيدكم بشي حاجة مزيانه. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتشاركوا معايا ديروا لي اشتراك، ديروا لي like، commentaire زوين. يلا دابا هي عمرات اللاطه ديال الحلوة، دابا غادي ندخلوها للفران ان شاء الله، نديوها ندخلوها للفران وعاد نكملوا هذيك الاخرى نديروها في لاطه اخرى. وها نتوما معايا ان شاء الله متبعين معايا الفيديو حتى الاخر، وتشوفوا الحلوة كيف جات في الاخر. جات غزاله ما شاء الله، جات مفقعه. دابا هي نديوها ندخلوها للفران، هي حطيناها من الفوق العافية من التحت، شفتوا العافية ماشي مجهده، ماشي يعني وسط، غنسدو عليها من الفوق العافية لتحت. وهذه راه زوينة عاد حتى هي عاد طيباتها بقلاوه كتجي غزاله بكاوكاو، وبقلاوه ماشي بالورقة. وهذه الدمعة حتى هي راه دارتها commande لشي ناس، غزاله كتجي حتى هي بكاوكاو. واللي بغى شي commande مرحبا به. ها حنا دابا غنهبطوها، هي تفقعات، حنا نهبطوها لتحت باش تحمر شوية. ها حنا درناها لتحت. كما شفتوا. ايوا انتو ها هي طابت، شوفي كي كتجي غزاله ما شاء الله، كتجي هشيشه ومعلكه. غير جربوها وردوا عليا بهاد نفس المقادير، راه كتجي غزاله. ايوا كنشكركم على المتابعة ديالكم.